السلام عليكم. إذا إن شاء الله غنبداو حصص ديال العلوم الفيزيائية في الميكانيك. دونك عندنا الدرس الأول هو ما يخص الغرافيتاسيون يونيفرسيل. دونك هاد الدرس هذا غنحاول نقسموه إلى جزئين. الجزء الأول غنتهضرو على إيشيل دي لونغور، هو اللي غنشوفو هاد الحصة. الحصة الأخرى نشوفو لا غرافيتاسيون يونيفرسيل، اللي هي غنتعرفو على لا لوا دو غرافيتاسيون يونيفرسيل و لو بوا دان كور. دونك إذا على بركة الله نبداو في الدرس ديال هاد لا بارتي، البريميير بارتي ديال ليشيل دي لونغور. إذا إيشيل دي لونغور، إذا أول حاجة باش نعرفو هاد ليشيل غنتعرفو على ليكريتور سيونتيفيك. Donc vous avez déjà vu l'écriture scientifique, ou là كنسميوها la notation scientifique. في الفيزيك كنقولوها la notation scientifique, وفي الرياضيات كنسميوها l'écriture scientifique. Donc vous l'avez déjà vu. Donc c'est toute écriture qui est sous forme ديال x. عندنا x est égal à a fois A fois 10 à la puissance n. نحاول نفصلو هاد ليكريتور هادي، شكون هي a وشكون هي 10 à la puissance n. نحاولو. إذا a هي c'est une écriture a ستكون صراحة الشرط تكون compris entre 1 et 10، c'est-à-dire تكون 1, 1,2, 1,3, 7,6, 10, 9,22، ولكن ما خصهاش توصل 10. إلا وصلت ل 10 خصنا نرجعو ل 1. داكور. دونك بالنسبة لينا دونك هذه هي أ ديالنا، عندنا 10 على بويسونس ان. 10 على بويسونس ان هي كتكون عندنا، خصنا هاد ان خصنا نتعرفو عليها شكون هاد ان هادي. ان هي سي ان appartenant à Z. Z راه غتعرفوا عليه في بالنسبة للرياضيات هو لي زونتيي ناتوريست. دونك هو n est un entier relatif، خصو يكون عدد صحيح، ما خصوش يكون فيه فاصلة. هذا الريلاتيف يقدر يكون نيجاتيف أو بيان يقدر يكون عنده لا سين نيجاتيف ولا بوزيتيف. داكور. دونك غنشوفو دي زيكزومبل هنايا. دونك يعطونا لكم تعطيونا l'écriture scientifique ولا la notation scientifique ديال واحد العدد، مثلا a est égal à donc 832. إلا بغا يكتبوها على سو فورم écriture هادي كتسمى هادي l'écriture ديسيمال ديال هادي صافي. دونك إلا بغينا نكتبوها على سو فورم d'écriture غنكتبوها، خصنا نحصلو اشنو عندنا هنا. عندنا 832. وخصنا هاد العدد يتكتب على شي عدد محصور ما بين 1 و 10، سيتادير غادي نوليو نكتبوه على شكل 8.32. اش بالنا هنايا؟ دونك 8.32 سيفيزون. اش خصنا نضربوها في واحد العدد اللي هو 10 على بويسونس 2. علاش؟ لأن بحال قلتي كانت الفاصلة هنايا تحولت شحال من اوردر، 1 ها 2. دونك شحال من تحويلة كانت هنا ولات هنا. دونك التحويلة الأولى التحويلة الجوج كتولي لنا 10 على بويسونس 2. داكور. نعطيو شي عدد آخر، مثلا بي تيكالا 0.00056. دونك هادي بغينا نكتبو على شكل العدد هو صغير. إذا خصنا نحصلو على واحد العدد اللي هو يكون فيه تكتب على الشكل، تكون على شكل a فوا 10 على بويسونس ان. غنحصلو على a نديرو 5.6. إذا غنحولو الفاصلة من هنا حتى لهنا غتولي. إذا شحال تحويل عندنا؟ 1 2 3 4. إذا غنضربو فوا 10 على بويسونس موان 4. داكور. J'espère que c'est clair. Donc عندنا donc B est égal à 5.6 10 puissance moins 4. دونك هذا إذا واش كتلاحظوا هنا بالنسبة لينا هنا هاد n ديالنا n هنا إلي بوزيتيف، وهنا موان 4 إلي
négatif fois 10 à la puissance 8. كما تلاحظوا خص ديك ان تقدر تكون هنا هاد ان تقدر تكون نيجاتيف ولا تكون بوزيتيف. هذه لا بريمير بارتي. بالنسبه لا دوزيام بارتي غنشوفوا واحد شي حاجه اللي هي جديده بالنسبه لينا. هاد لوردر دو غروندور دابا لي فيزيسيان كيس كيل زون في. لي فيزيسيان شنو خصهم واحد الطريقه باش يبدا يميزوا بالاعداد. كاين اعداد اللي هي صغيره بزاف وكاين اعداد اللي هي كبيره. مثلا نعطيكم مثلا لاطوم، واش نقدروا نقارنوا لاطوم مع الشساعه ديال ليسباس ولا مع لورانيوم مثلا ديال لا تير. دونك لورانيوم مثلا ديال لاطوم مع لورانيوم ديال لا تير. اذا كيفاش خصنا نعرفوهم؟ خص نديرو نشوفوا واحد الحاجه اللي هي ان نوع سكون ابيل ان اوردر دو غروندور باش كنقدروا نميزوهم كنحطوهم اي حاجه كنحطوها. دونك qu'est-ce que c'est qu'un ordre de grandeur? L'ordre de grandeur d'un nombre est la puissance de quoi? Du 10, la plus proche de son nombre. Je vais vous la plus proche de son nombre. Maintenant, tu es combien? Je fais la notation. Voilà. Donc, j'efface ici. بالنسبة لنا هاد لا نوتاسيون هادي باش كنهضرو على مثلا نعطيو مثلا 6. لوردر دو شكون هو العدد اللي عنده لا بويسونس ديال 10 وقريب ل 6؟ شكون هو؟ اذا هنا شكون العدد اللي قريب ليه؟ هو 10. 10 قريبه ل 6. كاين عندنا 10 وعندنا 6. فاش محصوره ما بين 10 و 10 على بويسونس 0 و 10 على بويسونس 1. دونك شكون اللي كبير؟ اذا هنا فاش قريبه لهنا ولا هنا قريبه لهنا؟ اذا غنقولوا عليها بان عندنا العدد اللي قريب ل 6 هو 10 على بويسونس 1. مثلا نعطيو 86. شكون العدد اللي قريب ليه؟ اذا هو محصور ما بين جوج اعداد. شكون هو 100 ولا 10. سادير 10. شكون هي 100؟ هي 10 على بويسونس 2 وهنا 10 على بويسونس. اذا شكون اللي قريب؟ ولا علاش قريبه ل 86؟ قريبه ل 10 على بويسونس 2. دونك كنقولوا لوردر دو غروندور ديال 86 هي 10 على بويسونس 2. اي لوردر دو غروندور دو 6 هي 10. دونك كما قلنا لوردر دو غروندور دو نومبر اي لا بويسونس دو 10 هو ما يمكنش يكون فيه شي عدد اخر من غير لا بويسونس. دونك لوردر دو غروندور ديما خص تكون فيه اون بويسونس. Il ne s'écrit que d'une puissance du 10. Donc, هو la puissance du 10 qui est la plus proche du 10. Donc, pour chercher ou là pour trouver l'ordre de grandeur d'un nombre, quand on mesure au G, l'ordre de grandeur, il faut, pour chercher, il faut respecter quoi? Il faut respecter des étapes. Donc, il faut respecter, des étapes. شكون هو la première étape? Donc, la première étape هي اللي شفنا في هذا الأول هي l'écriture scientifique. D'accord? Donc, خصنا نحترمو. إذا أول حاجة هي écrire le nombre en notation scientifique. دابا ملي كنكتبو l'ordre شنو قلنا على A هنايا بالنسبة باش كنكتبو l'ordre. Je vais expliquer ici. Donc, pour une écriture scientifique كنكتبوها على شكل A fois 10 على بويسونس n. دونك هاد A محصورة ما بيناش ما بين 1 قلنا و 10. هاد A هادي غادي نقسموها هنا في هاد لوردر دو غروندور نقسموها على جوج الحالات. عندنا A إلا كانت عندنا A compris entre 1 et 5 وعندنا A il est supérieur ou égal à 5. C'est-à-dire هنا محصورة بين 5 و 10 هنا. هادشي كيقصد به هنا c'est-à-dire supérieur à 5. دونك هنايا جوج حالات. هادي هي ليكريتور سيونتيفيك. هاد ليكريتور سيونتيفيك عندنا جوج حالات. الحالة الأولى اش كنشوفو فاش كنكتبو هاد ليكريتور سيونتيفيك؟ دونك ريسبكتي لا ريغل سويونت. شكون هي؟ إلا كانت A inférieur à 5 نديرو غير A inférieur à 5 c'est-à-dire entre 1 et 5 كنقصد بها. دونك لوردر دو غروندور هنا شكون هو؟ دونك اش كيعطينا هنا؟ لوردر دو غروندور est égal à 10 à la puissance n. كناخدو هاد n مباشرة. فهمنا؟ وإلا كان عندنا A supérieur à 5 c'est-à-dire compris entre 5 et 10 donc l'ordre de grandeur
est égal à quoi? Est égal à 10 à la puissance n plus 1. On va voir quelques exemples. Donc, je crois que c'est clair. Donc, on va effacer. Donc, les exemples. نشوفوا l'ordre de grandeur مثلا. ناخذ par exemple A est égal à B est égal donc أول حاجة donc on va écrire ces deux nombres en écriture scientifique ou bien en notation scientifique. اش كتعطينا donc la notation scientifique اش غتعطينا هنا تعطينا donc on va عندنا 125 donc ça sera 1,25 fois 10 à la puissance اش عندنا fois 100 donc c'est fois 10 à la puissance 2 il y a fois 2 plus 6 il y a à la puissance 8 donc اشنو قلنا هنا اش كنلاحظوا qu'est-ce qu'on remarque ici كنلاحظوا بان هذا هذه a fois 10 donc a il est compris il est inférieur à 5 donc اش كنقولوا donc ordre de grandeur égal à 10 à la puissance 8 كناخذوا هذه الناس هي هذه هذا هو l'ordre de grandeur فاش كيكون عندنا a compris entre ولا inférieur à 5 صافي في لو كان جوج donc l'écriture en notation scientifique est égale 8,7 شحال 1 2 3 4 5 fois 10 à la puissance moins 5 donc في هذه الحالة l'ordre de grandeur هو égal هذا اش غتعطينا هنا اش كتلاحظوا هذه il est supérieur à 5 ها supérieur à 5 supérieur ou égal à 5 donc هذه الحالة اش كنقولوا بأن l'ordre de grandeur هو هذا 10 هذه donc غتولي 10 la puissance moins 5 je vais mettre plus 1 donc plus ça donne donc l'ordre de grandeur est égal à 10 à la puissance moins 4 j'espère que c'est clair on va passer على عاوتاني فاش دونك هذه كنستعملوها فاش ديما هاد l'ordre de grandeur باش كنستعملوه فاش كنكومباريو ها دونك on continue اذا بعد ما شفنا l'ordre de grandeur مع l'écriture scientifique غنشوفو دابا l'unité de longueur donc pour l'unité de longueur l'unité internationale de longueur هي le mètre كما كتعرفوا ولكن هاد لا لونغور هادي عندها بزاف عندها غير اما لي مولتيبل و لي سي مولتيبل لي مولتيبل هما اللي كينعبروا بهم دوك المسافات اللي هي كبيره مثلا باش كنهضروا على نبداو من متر اذا المتر قلنا هو 10 على بويسونس 0 كيلومتر هو 10 على بويسونس 3 donc kilomètre c'est-à-dire 1000 mètres c'est-à-dire 10 à la puissance 3 mégamètre هو 10 à la puissance 6 mètres d'accord بالنسبة للجيجامتر هو اللي 10 à la puissance 9 mètres تيرامتر هذه بالنسبة لهادو هما لي نوطاسيون كنقول هنا تيرامتر جيجامتر ميغامتر كيلومتر 10 à la puissance 12 دونك هادو كنعبرو بهم راه كاين اخرين 10 puissance 15 10 puissance 18 etc. بالنسبه لنا هادو اللي بالنسبه للسيميتيب هادو كنعبرو بهم المسافات اللي هي صغيره مثلا كنبداو باش مليمتر هو 10 على بويسونس موان 3 داكور الميكرومتر هو 10 على بويسونس موان 6 دابا هنا كندخلو في دوك المسافات اللي هي صغيره بزاف بالنسبه للذره ولا هذا اذا عندنا 10 على بويسونس موان 9 بالنسبه للنانومتر وكاين بيكومتر هو 10 على بويسونس موان 12 داكور
كاين بعض الناس كيستعملوا بالنسبه للدرا كيستعملوا لونغشتروم هو 10 على بويسونس موان 10 متر. داكور. هادو بالنسبه لينا، بالنسبه هادو راه كنستعملوهم مع المرات كيعطيوكم في زاكتيفيتي زيكزارسيس، كيعطيوكم هاد لي زيكريسور، كيعطيك غير هاد الكتابه هادي ولا هادي ميكرومتر، وكيقول لك حولها لونيتي ديكريسور سيونتيفيك وعطيه لوردر دو غروندور مثلا. داكور. دونك اون باس ا دوطر اونيتي. هذا بالنسبه هذه اونيتي دو لونغور، ولكن كاين واحد دوطر اونيتي هي لونيتي استرونوميك كيتسمى الوحده الفلكيه. لا ديستونس هي واحد المسافه كنعبروها باش نحدوها، هي المسافه بين لا تير مع لو سولي، ولا تير مع السولي هو 150 مليون دو كيلومتر. هي 150 10 بويسونس. نقدر نكتبوها الا بغينا نكتبوها لونيتي بالإكريتور سيونتيفيك غتولي 1,5 10 بويسونس 8. صافي. هي 150 كيلومتر، 150 مليون كيلومتر. كاين دوطر اونيتي هي لونيتي دو لوميير، هي واحد المسافه اللي كي باركوري بار لا لوميير او كور دون اني، هي المسافه اللي كيقطعها الضوء خلال واحد المده زمنيه. شكون هاد المده؟ هي خلال سنه. صافي. هذا نقدروا نحسبوها، نقدروا نديروا واحد الكالكول هنا، نقدروا نحسبوها بوحدنا كاع بلا ما اليوم راه عندنا اني لوميير. une lumière هي 9,5 10 بويسونس 6. باش تعرفوا باش تقدروا تحسبوها غادي تحسبوا عندنا دي هي هذيك المسافه و تيغال دونك عندنا في عندنا بالنسبه للسيليريتي ديال اللوميير هي سي تيغال دي سيغ تي. دونك دي اكويتير حنا بغينا نشوفو دي تيغال سي فوا تي. شكون هي السي؟ السي هي لا سيليريتي. بالنسبه للضوء ما كنقولش فيتاس، كنقولوا اون سيليريتي. علاش؟ هي عندو مسافه كبيره فوا لو طون. لو طون هو باش نعرفو هنا سيليريتي هي 3 فوا 10 بويسونس 8 متر بار سكوند. وهادي غنحسبوها باش هي ناخدو مثلا 365 ولا المهم السنه راه فيها، الا بغينا نحسبوها اكزاكتومون غنديرو 365 جور اي 6 زير، نقدرو نزيدو 6 ديال السوايع. هادي بالنسبه لي جور هادي، وهاد لي جور هادو نردوهم لاش السكوند باش نعطيو باش تكون عندنا المسافه اللي غنضبطوها تكون تلقاو 1,5 ولا 1,4 ولا 1,6 سي لا ميم شوز. وهو عطاونا هنا 9,5 10 بويسونس 15 متر. هي لونيتي هي لاني لوميير، هي السنه كتسمى السنه الضوئيه. اون باس بالنسبه للدينيير بارتي غنشوفو لاكس دو ليشيل دي لونغور. لي فيزيسيان اش دارو هاد ليشيل دي لونغور سو فورم دان لاكس. هاد لاكس اشنو فيه؟ مفيهش الارقام اخرين، فيه غير لي بويسونس دو 10. مفهوم؟ اش قلنا فاش كنخدمو على لي بويسونس دو 10 كنخدموهم في لي زوردر دو غروندور. داكور. هادو كيتسموا لي زوردر. دونك بور ديكرير l'univers on construit un axe des longueurs de l'infiniment petit. شكون هو l'infiniment petit؟ هي l'atome vers l'énormément grand، يعني كبير بزاف. دونك هنا صغير بزاف l'infiniment petit، l'énormément grand هو البلو هو الكبير. دونك اش كنقصدو بالكرون هو الكالاكسي. الجالاكسي هي المجره. حتى حنا كنعيشو في المجره ديال الشمس، ديال المجموعه الشمسيه كتسمى، ولا درب التبانه واش كيسميوها. اذا هنا عندنا cet axe est gradué en puissance de 10. حنا كنشوف باش كنديرو لا بريزونطاسيون سي تري سامبل. دونك عندنا بالنسبه كنبداو لانفينيمون بوتي، قلنا هو لو ديامتر ديال ان اتوم الصغير. هو اش كاين فيه؟ لاتوم فيه 10 بويسونس موان 10. داكور. بالنسبه سميتو 10 بويسونس موان 3 على طاي ديال الفورمي، لا طاي ديال النمله. الفورمي هي النمله. دونك 10 بويسونس 10 هي غايون دو لا تير. 10 بويسونس 7. كاين دوطخ عندنا اي حاجه عطاها لنا نقدروا نحطوها. اش غنديروها باش نعرفوها؟ غنديروها لورد دو غروندور ونحطوها في لاكس. غادي يعطيكم شي تمارين كنقلبوا على لورد دو غروندور ونحطوها في لاكس. كنديروهاش كاع ديك الكريس، كنديرو غير لورد دو غروندور. لا طاي ديال الكالاكسي هي الكبيره، هي في
عندها في ليشيل ديالها تقريبا 10 بويسونس لوردر دو كروندور ديالها هي 10 بويسونس 18. وغادي نشوفو دابا غادي نمرو لابارتي الثانيه ديال غرافيتاسيون universelle وغنهضرو على لا لوا دو غرافيتاسيون et la loi de